تتنعمون فلا تشقون أبدا. الو. مرحبا ريم. مرحبا، هلاو. موعدك بعد اسبوع حتى يصير الفحص الدوري. اي، ان شاء الله اجي. يلا مع السلامة. اني زين الحمد لله، انتي شلونك؟ يعني بالبيت، وين اروح؟ لا باعي، خليها العصر افضل، يعني الظهر غير على وقتنا، العصر احسن. ماشي، تمام، الاسبوع الجاي يمك. ويا من تحجين؟ زينب. شبيها زينب؟ شعدها وياك الاسبوع الجاي؟ هيك كنا ناويين نطلع، يعني نتغدى، نشرب قهوة. ما حد دمرنا غير زينب. ها؟ شبيها زينب؟ ما بيها شيء، بس نغيرها، نشوف لنا غير دكتور نودي له التحاليل. يعني غير دكتور ايش راح يسوي مثلا؟ يفهمني، يقول لي ليش ما يصير عنده خلفه، ينطيني حل. عمي خليه يقول لي ما يصير عنده خلفه، هذا هو، الله ما رازقنا، مو يوميا مودين تحاليل وجايبين علاج وكل قبض ماكو. اخاف قالت لك شيء له علاقة بالخلفه وما تريدين تحكين. لا لا طبعا.